تسكتوا عارف كيدير. شوفوا راه معاودو كامل، معاودو من الاول. وشوف ها ال chantier، ها واش ما كنبانلكش انا؟ اسكت اصاحبي، هو عارف اش كيدير، شوف كيرجعو. هذا راه عشاب. وشوف. وشوف عشاب، ها ال chantier، ها واش عشاب يدير لك هادشي؟ صاحبي اسكت شويه، سمحي لينا، سمحي لينا استاذ، سمحي لينا. قول له خليني نتفاهم مع السيد. صافي خليه يتفاهم مع السيد، تفاهم معاه. كم يا عم جنباو جنباو، قلت لكم نتوما محظوظين، غدا عندكم العملية هنا. الله. غنديروا العملية هنا، وهذا اللي غيدير لنا العملية. اوف. انت اش باغي يا صاحبي؟ تا واش كلوه غادي يوحل فيها هذا؟ ياك تا باغي كلوه، ها هو مركب لي جوج كلوات الفوق. وعز الدين راه كلوتي هادي. صافي يا صاحبي، لعن الشيطان، خليه هو عارف اش كيدير. السيد معاودو من الاول وانت مازال شاك يا صاحبي. توكل على الله شويه. القرا القرا، وجايبك عند احسن طبيب، مالك غير تيق تيق، خليني دابا نتفاهم مع السيد. صافي شوف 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 يا اختي، الله يحفظك، لما اكدي عليه غدا. 7% معه. 4 نعم. 4 يا بلا كمان دام انكانت انكانت. أنكانت. صافي يلا الامور ناضيه، يلا انا نمشي دابا. صافي. يلا انا ماشي. يلا بسلامه حبيبي، بسلامه. خلاص. بسلامه البلاد، بسلامه. والله العظيم الا بياسه بالله. وصاحبي السيد معاودو كامل وانت ما تايقش. وعز الدين وراه خصنا السبيطار، انا ما غنديرش هاد العملية. صافي يا صاحبي، يلا توكل على الله، الله يهديك، يلا توكل على الله، يلا. والله لا درت هاد العملية والله. اسكت شوية.